قليب ليهم. برافو. بالصحة أمير. يعطيك الصحة. يلا صحتك. صفوان كتلعب، قولي لي شكون يدوش لك. شوف فيا وشوفي وقولي لي شكون لا يدوش. ما غاديش. وغير شوفي يا شوفي عافاك ولا نطفي الويفي. شوف فيا ما يماركيوش عليك. حبس. صفوان شكون يدوش لك؟ بالصحة، قولي الله يعطيك الصحة. بالصحة. لا انا نقول لك بالصحة وانت جاوبني بالصحة. انت بالصحة. شكون يدوش لك؟ بابا. انت قولي انت هو كريستيانو؟ اه. انت زياش ولا كريستيانو؟ كريستيانو. ها؟ كريستيانو. كتماركي عليهم؟ اه. يلا بصحتك. شوف. جيب لي الفوطه مسح لي ودني، ودنك باقي مابقاش فازك. هادشي بيت لي ماركة لا. عليه. شوفي. اجي هكا حدا، اجي حدا. صفوان شنو عجبك؟ عجبتك ديك البيزا؟ حيت شوف وانت خدينا الكتوني. بغيتي تاخذ هادي؟ هادي وخدينا لك بحالها. هو ما خديناش لك الجين، خدينا لك التوني. بس هادي يعني. فين هي؟ اوه زوينة، كتعرف تختار. شوف جواد شنو اختار هو. جواد شوف شنو اختار صفوان. دور نشوف الشكاره، دور نشوف الشكاره، دور نشوف طلعت عاد نسري. يلا دور نشوف الشكاره ديالك. دور درتيها في ظهرك صافي، برافو مقلامه. صحتك. قولي يلا يعطيك الصحة. كما كتشوفوا معنا الفيديو ديال اليوم اللي هو عبارة عن vlog بالنسبة للدخول المدرسي. كلكم عارفين، كتمشي كتاخذ حويجات ضروري الدراري يخرجوا يدخلوا المدرسة. يخرجوا قلت لكم ولفنا الخروج، يدخلوا بحويجات ديال المدرسة جداد. هادي نبداو باللبسه، نبداو من اليمين. هادي اللبسه ديال عمران. عندكم اضاءه، بلاتي الاضاءة. عمران حيد من حدا الضو، حيد ما درتش ال ring light. هذا راه زرق، هذا ما يبانش ليكم. هذا جين زرق مع اللبسه ديالو، وهذا body. فضلت ناخذ لهم بوديات حيت شوية بدا كيبرد الحال، يعني الجو غادي يتغير في هاد شتنبر. حيد من الضو. هنا هذه اللبسه ديال صفوان، هذا التوني. صفوان خديت ليه التوني، هانتوما كما كتشوفوا التوني ديالو. اويلي ما لسانا لا اليوم. توني bleu marine هذا صافي، وانا الزريرق فاتح. وهذه ديال امير، هذه ديال امير body حتى هو. وهذا الجين في الكحل في ال noir هانتوما. وهذه ديال رياض، هذه ديال رياض body ديالو حتى هو capuchon هكا بالقب، وعلى هذا الشكل هكا صافي. والجين ها هو الجين ديال رياض. ايوا هادشي اللي كاين البنات. يلا المهم بصحتهم وراحتهم. والشكاير هادي ديال صفوان، غتكون شفتوها في الفيديو، غادي فرحان بيها. منين جينا في الطريق وهو جارها فرحان بيها. المقلمه ديالها قالك والو خذوا لي الشكاره اللي كتجر. قلت لها هاي بحال الحقيبة ديالتي. وهادي ديال عمران، هادي فيها 3 pièces، فيها الشكاره هانتوما كما كتشوفوا، فيها ال sac ديالها. حل ال sac، حل ال sac. حل. يعني بالنسبة للاكل اللي يدي مع السراحه ديالو، les goûters ديالو، هانتوما فيها البلاستيك ديالها، يعني واخا طيح شي حاجة تزلع بلاتي. حل من هنا، حل من هنا، واخا تزلع شي حاجة راكم عارفين، يعني ما ضايق كتنشف وتمسح. هانتوما فرحان بها. مقلة مرة لداخل، داخل في الشكاره. ايوا هادشي اللي كاين البنات. فرحانة عمران؟ فرحانة بزاف. فرحانة. هاد الشعور هاتي راه غيكون حاس بيه غير الناس اللي في الثمانينات وفي التسعينات، الناس اللي كانوا كيمشيو للمدرسة. ما كاينش مقلامه تما، كاين مقلامه. ها هي طايحة في الارض، هي موراك، ها هي من دابا وانت دايخ يا عمران. صافي فيها المقلامه ديالها. يعني فيها السلسلة، صراحة السلسلة ديالها زوينة غليظة. ايوا حاولوا هي هذه الدراري. تقدر كانت فيها الجران ولا صافي. كنحيدوها. لا ماشي مشكل، خلي انت اصلا غتبقى تدبرك، راه في الاخر خداها سميتو ديال اللي كيتجروا هكا يعني في الارض، بحال الحقيبة 400 درهم. هادي شحال كان قال لينا، اش كاين غاليين ولدي، عرفتي هاد طالعين. هادي ب trois pièces، هادي 3600. وشي ضروري كتشوف 3600 هي هادي 3600. هادي بالنسبة لصفوان غيدخل la crèche، يعني هذا عنده العام الثاني، هادي شي 2600، 2600 يعني قول هادي 100، هادي 130 درهم، هادي 130 درهم. دخل اليوم السنة الدراسية ان شاء الله باش كما كيتمناو ان شاء الله، وبالصحيحه وبالتوفيق والنجاح الدائم لوليداتنا ولوليدات جميع المسلمين يا ربي، ولوليداتكم كاع اللي كيتبع هذا الفيديو هذا ان شاء الله. الله يسهل على كل واحد، والله يصلح ليه الذرية ديالو ان شاء الله، يوفقها وبالنجاح الدائم ان شاء الله يا ربي. ومهم انتم معنا في هذا الفيديو اليوم كما كتشوفوا معنا الاجواء. صباح الخير عليكم بيضا، اليوم النهار الثاني، الدراري غادي. صباح الخير عمران، صباح الخير رياض، ديو بالك شي. امير صباح الخير. فين غادي يا امير؟ غادي المدرسة اليوم. شنو غدير؟ تقرا؟ اه. تمشي تشوف معلمه جديدة؟ اه. يلا مزيان. بغيتي تجي عندك معلم ولا معلمين؟ اه، معلمة. طيب هو ما كتحشمش انت المعلمة كتحشم، المعلمة كتحمل. عمرنا بعي أستاذ. بغيت انا شي استاذ. انت بغيتي استاذ؟ اي هاي هاي. هذا امير عندي حنين كيبغي معلمه باش تحن عليه. يلا مهم، يلا كما كتشوفوا معنا. أستاذ يقتلكم عصا. رجع للدور، يلا قولوا بسلامه، قولوا بسلامه. يلا رياض، يلا يلا رياض، يلا بسلامه عليكم، بسلامه عمران، بسلامه. يلا بسلامه امير، سلام. يلا بوسوني بوسوني، مواح، بوسني انت، يلا بوسني. سير قدامي، سير قدامي. صفوان صفوان صباح الخير. فين مشى امير؟ مشى يقرا؟ اه. ها انتم صفوان البيسه ديالو بالصحة والراحة. صح. شوف نشوف البيسه، جاتك البيسه زوينة، شوفي صفوان. انا تنغدا. صحتك. انا المهم كما كتشوفوا امير مشى يقرا اليوم، شدوا الاول والثاني، امير عنده الثاني هذا العام ان شاء الله. أنا مالي. التوفيق لجميع الوليدات، التوفيق ليه ولجميع الوليدات يا ربي، وليداتكم كاملين ان شاء الله بالنجاح يا ربي يا ربي. غدا ان شاء الله يوم الخميس غادي يشدوا مستوى الرابع ومستوى الثالث والرابع. آمين. عمران في المستوى الرابع غدا ان شاء الله، ورياض نهار الجمعة ان شاء الله غادي يشدوا مستوى، ان شاء الله غادي يشدوا مستوى الخامس والسادس أمسي الحرس. ان شاء الله يا ربي. مالك رياض فيك الناس؟ وهذا يلا وصفوان راكم عارفين. واد واد. تمهيدي. يا سيدي. تمهيدي الثاني، انت غتقرا انت ولا تبقى عليا الواد واد يا سيدي؟ نضلولا. سمعتيوني؟ المهم هادشي اللي نطلعوا في كاين. المدرسة. صافي دابا غادي نمشيو نفطروا ان شاء الله. يلا يلا معنا، يلا صفوان صفوان غنمشيو نمشيو نفطروا، نمشيو نفطروا. يا سيدي واد يا سيدي. يلا ما تشوفين، ها انتم معنا، يلا. اللهم يا ربنا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا ناصر كل مظلوم ويا مأمن كل خائف يسر علينا كل عسير واقض حوائجنا وأصلح شؤوننا يا رب. نسألك أن تؤوينا إلى شديد ركنك وأن تحوينا في أكناف عصمتك برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. هادو ديال امير، هادو ديال الموسم الثاني. امير تقرا مزيان؟ ديال الموسم الثاني هذا. هانتوما تحضيرات. هذا عمر اللي كان ديال الموسم الدراسي. ان شاء الله الله يوفقهم، ان شاء الله يوفق وليداتنا ووليدات جميع المسلمين يا ربي بالنجاح ان شاء الله، ان شاء الله ويوفقهم ان شاء الله في الدراسة ديالهم ان شاء الله يا رب ان شاء الله. المهم الدفاتر، لا خلي المطابع هنا. مستويجه. هانتوما مطابع هنا. شري لي مستويجه. لا خلي اوراق مزدوجة. هادو الدفاتر من بعد نقاد لي الدفاتر. هادو ديالك. تادوك. لا ماشي ديالك. ديالك. الدفاتر. ماشي ديالي. ديالك. الشعار المملكة المغربية. طب الراية ديالنا. شكون هو هذا؟ شكون هو هذا اللي ضارب الكره؟ ما عرفنا جا رسوم هذا. مغرب. عرفتو مغربي. كنا كنضحكو نصرعوها، هي كون داروا صور شي لاعب تما كانت غتجي هي ناضيه. لعبه. لعبه المغرب مع سمعت الغوص. وقيلا لعبه ديال الماتش. شحال الساعة؟ لعبه المغرب مع الكابون. شحال الساعة؟ شحال؟ المهم هادو بلاتي، هادو التحضيرات ديال هادو ديال الموسم الدراسي 2024 و 2025. هادو ديال عمران خدينا ليه البارح هذا livre ديالو. عمران خديت ليه البارح، عمران خديت ليه غلفت ليه بعدا حيت عليا الاغلفه. هذا غلفتهم، هذا باقي ما غلفتوش، هذا وهذا. هذا ديال المستوى الرابع ابتدائي اجتماعيات. تبارك الله عرفتي ولدي مشى مسكين قال لي يا ماما الشكاره ثقيلة، صحابني اليوم غتنقص لهم معلمه، كنت كنظن غتنقص لهم الادوات، ساعة قالت لهم لا نتوما قلالي اللي جبتوا الادوات، خليتي يجيب غدا ان شاء الله يجيب كل شيء عاد نقص لكم. يعني كتنقي يحيدوه بالنسبة لهم، كيحيدوا الرياضيات مطبوع الرياضيات، كيحيدوا مطبوع النشاط العلمي كيبقى في القسم، يعني اللي كيبقى عندهم اجتماعيات و livre واللغة العربية. هذا واضح في اللغة العربية اليوم البارح. يعني دابا اليوم تبارك الله ما كاين غا غنبقى فايقه سهره معاهم، غادي هما غينعسوا. شحال ديال امير ورياض؟ 9000 ريال، 450 درهم. 450 درهم في الكتوبه ديال امير، الكتوبه ديال امير والكتوبه في هاد الكتوبه هادو. عندك ما تخسرش لياتش. الكتوبه ديال امير والكتوبه ديال رياض. دابا نوريهم الكتوبه ديال رياض 450. ايوا ان شاء الله الله رزق الصحة والسلامة، الله يحسن عوان الدرويش. هادشي اللي كاين هانتوما كتشوفوا. مولفه قلت لكم الدولة كتعاون شوية، ولكن هاد العام هزات يديها قالت لك دبر راسكم مع ولادكم. صافي هادشي اللي كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. يعني كنا ضاربين الحساب، حنا ديما ضاربين الحساب لا تجي شي حاجة على غفلة بخصوص الموسم الدراسي وخصوص اي حاجة ملي كتكون يعني عندها علاقة بالاسرة، راه ضروري كتضرب حساب. اقتلك ضروري راه عندك تقطع ليا هادشي، كتضرب حسابك الزمان الوقت. المهم هادو ديال عمران، هادو صوبتهم عمران. جمع ادواتك عمران، جمع ادواتك. هذا ديالك عمران، هذا ديالك، جمعهم عمران. هادو في الشكاره بقى لك هادوك جوج مطابع تنغلفهم لك، هادو تنغلفهم لك عمران. بقى لك جوج تنغلف. المذكرة دابا نجيبوها، ما بقاتش في المذكرة. المهم الاساسيين خديناهم، ها هما حيدهم عليا. جيب لي الكتوبه ديال الرياض اللي تما في الميكا، ماركاو المغرب. ويلي هانتوما شتي واش لايت مولف كنتفرج ما عرفتش جواد قلب تما. هادو ديال الرياض. عجباتك الشكاره دابا منين تنقات؟ وراه كانت فيها غير شوية الغبرة، راه ما كانتش موسخه. لقيتي مقلمه كلشي. ها انت بقلامه، كل شريتها لي بالمقلامه وبالصاك ديالك. راه الصاك ديالك، جيب الصاك ديالك راه هو اللي كدي فيه ديال اللي كدي فيه les goûters ديالك. تا لا هو هذاك باقي نقي. ها انت المقلامه ديالها شكل ديالها. فين هو الصاك؟ هاك فوق، ها هو راه هو فوق. ها انت لقيتها ليه نقيقيه، ضربت لها غسله. وهادي غادي تاخذها ولا تعطيها للامي صفوان؟ انا نعطيها لصفوان. هذا تعطيها لصفوان، باقا زوين اصلا. عنده واش كارتو فيها سبايدر مان. ها راه نشوف جبتي لي هذيك جلابتي من المصبانه. هو في تخي عقلي يعني. ها انت الشكاره، الصاك ديالو ديال الماكلة. هاي ها انت يلا. الشكاره باقا صحيحه. صافي جمع دابا هادشي في الشكاره. شوفي جمع هادشي في الشكاره دابا. هادو دياولك جمعوا قد المطابع في جهة بوحدهم، تنغلف لك قد فاتر بوحدهم. الفاتر خليت نصابهم لك انا. دابا غنبداو ديال رياض، feutre ديالو مقلامه. شوف المقلامه اللي خدا واش ماركة جواد. ها ديال رياض، لوازم مدرسيه. ايوا لا اله محمد رسول الله. نقولوا نجمعوا كلشي ونقولوا الحمد لله. صراحة عاد باقيين جواد، باقي لهم الطابليات ديالهم ديال المدرسة. هادو ديال مستوى السادس ابتدائي. ها هي ها انتم التربية الاسلامية، تربيه فنية، اجتماعيات، اللغة العربية، الدفاتر. الدفاتر رياض جبتيهم كاملين؟ رياض جاوني الدفاتر ناقصين، انا جاوني الدفاتر ناقصين. شفت هذا عمران عنده الدفاتر اكثر من رياض اللي كيقرا السادس. والله عمران عنده هنا 4 ديال 100 ورقة و5 ديال 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 من الدفتر. انتم 9 ديال الدفاتر في الرابع، المستوى الرابع. لا الاغلفه انا غادي نقدهم. لا ما يلا تنقد لك، نشوف على حسب اللي فيه 50 ورقة واللي فيه 100 ورقة نشوف بوحدو. نشوفوا رياض شحال من دفتر. هذا ديال 200، هذا 200. 1 2 3 4 5 5 دفاتر. رياض انت عندك غير 5 دفاتر، واش هادشي اللي طلبوا لك في الدفاتر؟ وطرا لي العجب عند عمران عنده 9 ديال الدفاتر اكثر منك. ايوا نتمنى ما يقولوش يقولك خاصنا شي حاجة، باباكم غادي يسخف عواج والله الا. وهادشي كنا ضاربين ليه الحساب حيت كتشات الاشاعة. باقي ديال français، عرفتي français شحال؟ ويلي على ما عندكش هنا français؟ تولي عندي 10. على ما عندكش livre، انا ما رديتش البال كاع. شي كله ديال الرابع. لا بلاتي هذا ديال السادس، هذا ما عندكش كاع ال français. والله ما ويلي انا معاك كثروا عليا الكتوبه والله ما رديت البال. جواد وراه هادي اللي شريتي لي غير اللغة العربية. شنو؟ ورياض مالو؟ وراه غير اللغة العربية اللي شريتي لي، راه باقا ال français. ويلي ويلي صحابني انا اللي تخلعت ماشي انت. انت عارف وانا تخلعت. ها انتم خوتي هادو اللي هنا غير اللغة العربية، ما بغاش تخرج اللغة العربية. هادو غير اللغة العربية يا ربي. وهاد اللوازم هادشي ديالهم، هادشي بيكار ستيليات هادو. فرحانين الدراري. المهم هما يقراو ان شاء الله ويستاهلوا كل خير، يخيروا العام كامل مساكن، كينوضوا في الصباح وكيجتهدوا وكيكافحوا ان شاء الله. ما علينا الا نعاونوهم بالعزيمه ان شاء الله والارادة. ضروري ودي غنصاوبك اغلفه وغنغلف لك بشوية كايسوا عليا وحده وحده اللي خلاوها المصريين، وحده وحده. ها انت خذ السبوره اللي بغيتي، ها الحمراء ها ال turquoise ها الصفراء. ايوا هادشي اللي كاين البنات. وانا جلبتي عاد جات بالمصبانه. نشوف. اويلي رياض وماشي جلبتي هادي، وراه عطاك جوهره. ويلي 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 والله تعطى جلابتي ما عطاش لي، عطاه جلابه، عطاه انتم عطي مع التصوير، عطي والله الا ويلي لا حشومه ديال الناس هادي. ويلي يا رياض رجعت الجلابه ديال هذا مالو هذا ما كاتبش شي موالين المصبانه كاع، ما بقاو تردوا البال الحوايج ديال الناس. ها انتوما دابا ها انت اويلي لا ناخذ شي حاجة ماشي ديالتي. هذا راه جلابه، هذا توب جلابه ناضي. اصلا سبحان الله الثوب هذا كنت شفتو في الزرق ملكي وكان عجبني. هاك سير رياض، رجعت الجلابه ديال السيده. هاك هاك رياض، قولي يا ماما راه عندها الموف، قولها ماما راه عندها الثوب كريب في الموف. ايوا انتم والله الا ضحكنا، درت الهم كتضحك، انتم كتشوف. ايوا ماما تشوفوني ما بنتش وداك الشيء راكم عارفين، تندير الدرة ديالي دايرة غير واحد الشديد. المهم انتم خوتي حتى حاجة ما تخفى عليكم، عاونونا باللايكات الله يسهل عليكم، وعاونونا بكومونتيرات زوينين. والحمد لله راه بنت الشعب، انا راه وحده منكم، انتم كتشوفوا حنا ما كنتفاخروا على حتى شي حد، يعني الحمد لله غاديين متواضعين، هادشي اللي كاين. من تواضع لله رفعه. غاديين مع وليداتنا الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا كنقول الحمد لله، اللهم لك الحمد. واللي ما عندوش الله يرزقه، والله يرزقنا كاملين، الله يرزق جميع المسلمين، والله يعطيها اللي يعطينا الرزق على قد النفع. هادشي اللي كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. وكنتمنى النجاح لجميع الوليدات يا ربي، النجاح والتوفيق ان شاء الله في الدراسة ديالهم. وباقي صفوان، صفوان اجي عندي، اجي اجي شوفك شكارتك، اجي اعطيني، اجي عندي ولا اجي عندي، اجي عندي. امير فرحان، فرحان عندك كتوبة، ها كيستف ويعاود. غتقرا مزيان، شوفي غتقرا مزيان. ايوا عندك، اجي صفوان حدايا، اجي نشوف لك، اجي حدايا. فين هي شكارتك؟ شنو شلحتي ليا؟ شنو هذا ديالك هادي؟ عرفني شكارتك، مازال ناخذ ولدي كتوبة ان شاء الله. سمعني سمعني. عنده ولدي ادوات ديالو من جاره، عنده ال feutre ديالو، قلم، ملونات، ومازال نشري لك. شوفي هذوك خليهم، هذوك ديال العام اللي فات ما حملتيهمش، قال لك هادو ما نحملهمش. شو حالتك؟ شو هادي قديمة، هادي دوخاتك غنخبعوها، سمعتيني؟ هادو ما بغيتيهمش، هادو قدامين، هادو غنخبعهم، هادو ماشي مشكل. اري هادي مهرس، هادوك الجداد، ها انت خبع الجداد، برافو. عندك السيلوات كاملين اسود وعندك احمر. انا اين لون هذا؟ هذا اين لون؟ وهذا برافو اسود. زين، وهذا احمر، برافو. وهذا ازرق. لا ازرق هو هذا، هذا احمر، لا اخضر، اخضر، عقل اخضر. هذا احمر، عندك صحيح، برافو. قرا مزيانه ماما ديالي، صافي. هذا نخبيه في السطاره. هذا فين ما عندك ملونة؟ صفوان العروسي، انا كتبتها لها انتم، صفوان العروسي. دابا نشري لك ولدي، مازال ناخذ لك ادواتك، دابا مازال ما ديناش نقيدو في الرود la crèche اللي سميتو. ها المسطره ديالك الجديدة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، الى هنا كينتهي الفيديو. ما تنساوش les likes، ومهم نشوف الا كانت باقا شي حاجة نزيد نضيفها لكم ولا نختمها لكم ملي يكونوا غاديين للمدرسة ان شاء الله. وصافي ونسالي الفيديو. يلا بلا ما نكثر عليكم، يلا بسلام عليكم. ما تنساوش les likes، التشجيعات ديالكم باش يوصلكم دائما الجديد. نمشي نتفرج في الماتش. يلا bye bye، peace. تضحك اليوم، عاد جات جلابتي، ها هي جلابتي، تكونوا شفتوها في الفيديو. جلابتي ويلي كنت هادي خديتها في العيد، هادي كنت شريتها في العيد الصغير. ها هي الطبوق ولا توب خير مطروزه. هي صراحة كنت خديتها طالعه، ولكن زوينة التوب ديالها صراحة زوين، توب كريب وما كيتشنتفش صراحة، ما كيتشنتفش. ها هي خليها بحال هكا تلبسها قيقيه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. شوف واش نقع ليا مزيان، ديتها درت لها الصابون. بابا باقي 1-0 2 1. مركو كنت انا ما شفتوش، خصك تخلي شكارتي. ايوا المهم البنات هادشي اللي كاين، يلا نخليكم. وانتم البنات ما بقينا مشينا خدينا لهم الطابليات. هانتوما حيت كيطلبوهم في المدرسة. هذه ديال صفوان، هذه ديال صفوان، خدينا ليه النمرة 6، يلاه جاتو ها هي. هانتوما صراحة الثوب ديالها زوين، هانتوما شتي الثوب ديالها كي داير، الثوب ديالها واقف، وراكم عارفين الهنداب المدرسي. هذه ديال امير، ها هي ها هي. صراحة الثوب ديالها زويوه حتى هو، واخا عنده هذا 8 سنين ولكن جاتو 10، باش ما كيجيوش مقزبين وكيجيو هما هادوك. هانتوما وهذه ديال عمران ها هي. ايوا هنا المفاجاه، مسكين رياض فرح، كنا غنعطيوه غير الشكاره الاخرى يقضي بيها، ولكن تيقول لك راه مقطعه من هنا، مقطعه من هنا، وفي الاخر مشينا خدينا ليه جديده. ها هي الشكاره، خدينا ليه الشكاره جديده، فرح بها مسكين. صراحة ما كلشي شريناه ليهم، سنينا شي حاجة يعطيونا من المدرسه، حيت قال لك غيعطيو غير الناس الارامل والمطلقات. فين تسولوا الدراري واش باكم ميت ولا هادو هما الناس اللي عطاو، مولفين كل عام صراحه، يا اما كنديبانيو بالشكاير، ولكن الشكاير اللي كنا كناخذو غير في الوقيته ديال التحضيري، حيت ماكمش كانوا عارفين اللي كانوا كيفرقوا شي حاجة رهيفه، الثوب ديالها رهيف وكان عيان، يعني كان يعني الحمد لله كنا كنقضيو به، ولكن هذا كان بالنسبة للتحضيري، وديك الساعة كيبقى اختيار، اما كناخذوه يا اما كنوضو نشريو شكاره. وهذه زوينة صراحه، هذه حتى هي الثوب ديالها زوين وصحيح، هانتوما الثوب ديالها زوين صحيح. حتى الاخرى راه باقا صحيحه، الاخرى راه صحيحه اللي صورت لكم، الاخرى راه صحيحه على هذه، راه مجيت السلسلة ديالها غليظة على هذه، واخا هكاك ما نلوحوهاش، خليناها واعره. عرفتي كنديوها الدرجات، كنديوها معنا حتى البحر، هو داير فيها الشكل، داير فيها ادوات، كنديوها معنا حتى البحر. هانتوما هادي ها هي، هادي كنشوف هذيك رياض، راه هذيك اللي كنا شرينا لك العام اللي فات، راه خدينا لي غير العام اللي فات، وهذه يلاه خدينا لي هذا العام، هذه جديدة، هذه جديدة، هذه ديال العام اللي فات. هذه اللي زوين فيها هي السلسلة، السلسلة غليظة، شتي السلسلة ديالها غليظة. ايوا غير هي قالت يقول لك راه تقطعات من هنا، داك تقطعات من هنا ما نديهاش شي حاجة لداخل. المهم انا واخا صبنتها لي صراحة ضربت ليها فركه باريال، يعني فركتها وعلى رقتها فيه، وقال لك راه مقطعه ومقطعه من هنا، يعني ما غتصبرش ليه، يعني كنا عارفين ما غتصبرش ليه، ولكن كنا غناخذوا ليه، كنا كنقولوا غادي ناخذوا ليه، ما يمكنش ما ناخذوش ليه. ونفعتنا دايرة كان كيديها معاه حتى البحر، كان كيدير فيها حوايجو، شتي السلسلة ديالها كي غليظة، هذه خديناها ليه العام اللي فات. كنحضروا مده كده ديال صافي. وهذه شريناها ليه، هذه عجباتو، والو. الثوب ديالها صراحة تا هو زويون، اقتصدتي بقات تحاول على السلسلة عاوتاني باش تخسرهاش. لا. بقى شبطها حتى لتحت. كبطاش كنخليها. تبقى شبطها حتى لتحت وصافي، حتى هي فيها جوج سلسلات. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ضروري كنفرحوا ولادنا، خصنا يفرحوا حتى هما، هانتوما يفرحوا ضروري، يعني كل واحد كتفرحوا الا امير. امير شكرتو باقا صحيحه، باقا مزيانة. كيدراش تبارك الله، هذيك اللي كتجر بحال الباليزه ديالها هذيك راه دايرة 8000 ريال، 400 درهم في المكتبة. هذه اقسم بالله صوتها 400 درهم، وانا العام اللي فات فاش خديتها هذه والله الا السيد كيقول 300 درهم، وتشطرنا معاه وخديناها بشي 4600. خدينا 4600، خديناها 230 درهم وباقا صحيحه. هانتو باقا هادي الجرة ديالها، يعني باقا صحيحه. صبنتها ليه حتى هي، قلت لكم فركتها وهو قنعناه صافي، قلنا ليه شكارتك واعرة، قلنا ليه الا خدينا غناخدو شكاره عادية، هادي باقا صحيحه، باقا صحيحه، هني منفوخه بدي فيها. صحيحه وباقا زوينة وباقا جديدة عنده. ها شتي، ها فركتها ليها قصا عاوتاني شي حاجة، قصا الصباغه هادي. ايوا عنده كل عام كل عام، يعني الحاجة اللي كتكون غالية راه غالية. هذه خلاص هذه ديال صفوان، هذه صفوان حقا غندخلو شهر 10 البنات، صفوان ان شاء الله في شهر 10 غندخلو. هذه شكرت صفوان غندخلو ان شاء الله في شهر 10 باذن الله، باذن الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ايوا بشوية بشويه، اربعة الوليدات راه ما سهلاش باش انك تكسيهم كاملين وتلبي لهم الطلبيات ديالهم والكتوبه، وعاد باقي رياض، باقي الكتوبه الفرنسي. يلا. نشط يعني صافي. جابوا ليه معلم هذه يومين، يلاه جابوا ليه معلم ديال الفرنسية ومازال ما عطاكش الكتوبه. باقي. كاع. باقي. حدو عطاهم واحد جوج مطابع قدام اللي عطاهم اليوم قدام، ما كي عطاكمش، بعدا عطاوكم مطبوع فرنسي. خاوي. خاويين. ورياضيات. عطاك فرنسي ورياضيات. صافي، يعني باقي l'hiver، باقي ما عرفتش واش غادي يكملوا ليه. لا، فرنسي. باقي نشاط لي، ايوا هي هذيك، باقي l'hiver، اش قلت لك انا؟ لا، باقي نشاط علمي. ويلي، عطاوك l'hiver والرياضيات. ما تمشي ليا دخت، باقي النشاط العلمي. صافي. صافي. والدفاتر. والدفاتر، وباينه شكلت نشاط العلمي غيعطيوه لك. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هاك حد هذا. المهم الطابليات صراحة الثوب ديالهم واعر مقارنة بالعام اللي فات. قيد ديال 30 درهم واش ناخذهم، الدراري كيتقل عليهم هذاك الصدايف من هنا ودغيا كي هذا الثوب ديالهم عرفتي صحيح، انتم يبانو كامل البعيد. هذه ديال صفوان، هذه ديال سيدي صفوان، يتوقد هذا العام ان شاء الله غيقرا، حيت العام الجاي عندهم مدرسه. العام اللي فات قرا ولكن قريتو غير هذا la crèche، يعني مرة كيمشي مرة ما كيمشيش. وهذوك تبارك الله تا هو عقلو خفيف، يعني ان شاء الله تواظب ان شاء الله على القراءه. راكم عارفين دابا حتى شهر 10 عاوتاني ونقاد ليه حتى هو الكتوبه ديالو ان شاء الله. راه خدينا شاركت معكم اللبسه ديالو ونزيدوا ليه عاوتاني شي لبيسات عاوتاني ان شاء الله بشوية بشويه. هاد الدخول كلشي كيكون غالي، هاكا رياض حط هادي تحت، كلشي كيكون غالي، ضروري اللي صغير عليهم نحيدوها واللي ما عندهمش غناخذوها لهم من بعد، ولكن غيفوتوا هادشي ديال العواشر. تلاقى الدخول مع عيد الميلود، الله الا الله يحسن العوان الوالدين صراحه، الله يحسن العوان الوالدين اللي عنده الوليدات، الله يحسن عوانة والله يسهل عليه، وان شاء الله يشوف ولادو، ان شاء الله يشوف فيهم الخير ان شاء الله، ويجعلهم ذرية صالحه، وليداتنا وليدات جميع المسلمين يا ربي، والله يصلحهم يا ربي يا ربي امين. ولا هنا كينتهي الفيديو البنات، يلا نخليكم الى فيديو ان شاء الله جديد، ونشارك معكم الدخول ديال صفوان وهو غادي يمشي يقرا. المهم والنهار اليومي ديالنا والدراري كيمشيو يقراو. يلا البنات، يلا تهلاو فراسكم وما تبقاوش تنساو ليا les likes، الله يسهل عليكم. كتكون واحد البصمة دايرة بحال هكا وبقاو تبركوا عليها. هذه ما حنا الحمد لله انا راه مازال ما يعني اللهم لك الحمد حق الشرط الاول هو الشرط الثاني ديال السوايع اللي باقي، غير هي هذا الفيديو فاش كديروا ليه البصمة لان اليوتيوب كتزيد تقترحوا لناس اخرين بان هذا الفيديو زوين ومحترم وعائلي، وانه من يستاهل البصمة راه يمكن ليه يتشاف عند ناس اخرين. فهمتوني البنات؟ احسن ما تساهموا في انتشار الفضائح وتمشيو ديروا لهم البصمة، حاولوا تساهموا في انتشار الفيديوهات اللي زوين، وحنا بغينا غنستنفعوا بهم من هنا لواحد الوقت، حق الشروط يعني على وديت وليداتنا، حنا ماشي دايرينهم على قبل باش نديروا الشهرة، بغينا نديروا الشهرة من غدا اطلع القناة، ولكن الحمد لله دايرين محتوى عائلي اللي ان شاء الله غينفعنا وينفع وليداتنا وغنلقاوه قدام بوجهنا احمر، ما غنديروش شي حاجة اللي خايبة ما كترضيش الله سبحانه وتعالى. وهذا الشيء اللي كاين البنات، يلا نخليكم، يلا سمحوا لي ما بنتش معكم، راكم ما دايرينش كاع، ما دايرينش الدرة. يلا البنات، يلا تهلاو فراسكم، يلا بسلام عليكم، bye bye، يلا سلام. يا رب إن في صوتي دعاء، وفي قلبي أمنية، وفي كياني ثقة بك، وفي شعوري راحة نفس، لأنني على يقين بمقدرتك وعطفك، بأنك ستأخذني لحياة أفضل. ولن أقول علمتني الحياة، فمنك قوتي وتفاؤلي واجتهادي، ومنك الطريق وإليك الطريق، ومن كتابك نتعلم، وعلى نهج نبيك نمضي بالحياة، فقربنا إليك يا رب. إلهي بيدك الأمر كله، علمني أن أتنازل وأن أسامح وأن أتقاضى، ولا تجعلني سببا لضيق أحد. اللهم سخر لي من يكون لي عونا على ما أريد وما لا أريد من أمور الدنيا وأمور الآخرة. إلهي وقفت دموعي تسيل. وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك دليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. يقول سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: قلت يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان في دينه صلابة زيد في بلائه، وإن كان في دينه رقة خفف عنه. وما يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على الأرض وليس عليه خطيئة. طريق الابتلاء معبر شاق، تعب فيه آدم، ورمي في النار الخليل، وأضجع للذبح إسماعيل، وألقي في بطن الحوت يونس، وقاس الضر أيوب، وبيع بثمن بخس يوسف، وعالج أنواع الأذى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت على سنة الابتلاء سائر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه. والمصيبة حقا إنما هي المصيبة في الدين، وما سواها من المصائب فهي عافية، فيها رفع للدرجات وحط للسيئات، والمصاب من حرم الثواب. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك دليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نسيته فأحصيته، وتهاونت به فأثبته، وجاهرتك فسترته عليه، ولو تبت إليك منه لغفرته. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب توقعت منك قبل انقضائه تعجيل العقوبة فأمهلتني وأسبلت علي سترا فلم آل في هتكه عني جهدا. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إليه، وحذرتني إياه فأقمت عليه، فقبحته علي فزينته لي نفسي. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك، أو يحل بي نقمتك، أو يزيل عني نعمتك. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب عيرت به أحدا من خلقك، أو قبحته من فعل أحد من بريتك، ثم تفخمت عليه وانتهكته جرأة مني عليه. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه. وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه، فاغفر لي وغفر للمؤمنين والمؤمنات يا خير الغافرين.